بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مسيرجع دوق سلام مارشالدو تخن الله هن بوربنتا بوصل بشنيخن داخريحا وقريه كورت دول ديتر مسو بوصل بشناخن خا ديز شدول دوز ديز شدولو ديتر دادولور دوي وسيلح ولش الله آدم بيغمر قولنش دونه قيمة قاتشلت قدنين تحخير دولش أدمخ وقريه سيلح ولشو قونخشن ديتر دادولور دوي عادة يحا ناخا تحن غلق تيح تحن بلخ تيحا قيام بو تحن بلخ تيحا تحن غلق تيحا كيول شخلناخ أما هنس ويوتر والقونخ مسو بلخ تيحا مسو غلق تيحا كيول شقونخلو شي عبادة تيحا ناخت ليلو شيولشو يقمتكش تيحا شي مير اللحا كمرش اللحا صوب ريحة قيت محة حيق لحة إيسل خيل ريحة مسو همن تيح مسو غلق تيح بلخ تيحة قيت شاريل لأ حلغولش قيت شاريل لأ كيولش قونخ لويس هنت ويوتر والقونخ وسيلح ولش الله شيق ألرقو وإنك لعلى خلق عظيم بقول لا لقرش دقيتش غلقش تعموه تلسوا وسيلح ولش الله شي داخرت دوي بإن قون خويز لعمرك إنهم لفي سكرتهم يعمهون حداخرت دوي مبؤسا بقول لا شي تلرقحا لوزش مبوش تقون خشن تحيتني بنا ويلسمني غردو تقون خويز قيمة دينح تقونخ شو شفاعة دي تشيبين خلقا الله حيسب برت خطر دعدول وردو تقونخ ويس قيمة دينح تحني بيغمرة شين تحيت تنخلبول شناخن شفاعة دردات تقونخ شو دحر شفاعة دي تشيبين ويا الله إلشن صلى الله عليه وسلم ديتر ديت داقشتو ويا الله إلشن صلى الله عليه وسلم داخر دوز دقعدو وسيلح ولش الله قيمة دينح أقري حلخة غاتور وقويز قيمة دينح خست من بيرق أولش البيرق شيكر خير يقويز إلشن صلى الله عليه وسلم دوزل ديتين ويدور دات تو إلشن دوزل لي حجن تون داخرت بالقاتر تون داخر يحمل يلبل بولخ بوزرن تيح شوقي خلر تو إلشن دوزل لي حجن دق خل ديش دوي جو خل ديش دوي إلشن صلى الله عليه وسلم ديتر دوزر مسو زامن شوحة كورت بولخلبو أما وي زامن شوحة بولخة قد ترى تيخسو كورتبو هند ألشا إسلاما أمة حل تشدو تعدلج مخكشك حا إسلاما أمة تلدليلشدو ووق مخكشك حا إسلاما أمة ديق دلاتشدو وسيلح ولش الله قرآن شو خستين أمة دور وسيلح ولش الله قرآن شو أمة هوتين دولش كتنية تخن إسلاما أمة يحلاتش دولش حولني يقحا يقبش لويو وسيلح ولش الله بوخو كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله ناخن يقيا داخن دولش أمة يخا وقريا ديك أمة دوشو ديك نيك دي أولش دوشو ونيك ما دي أولش دوشو الله هت إيمان دولش دوشو قيج آية عبوخ الله وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا إشتا هي بصل مناخ
أوخشو نسدري تر نيس نقشون قويتري تر يقير أمة دينا أوخشوخ نيس ويش ديك أمة دينا أوخشوخ قيمة دينا حناخن تيح شو تيشخلي ترحم إشتا إلشا شنت إحا تيشخلي ترحم وسيلة ولش الله قرآن شوح قو أمة هوتين دولش كتيحو حججة تولت إحا قو إسلاما أمة تخن لاتش دولش حوليحو حججة يق باشلو كريحون وسيلة ولش الله شين هوتين دولش تو كتن إسلاما أمة جيندل كردحون ملخة أمة قيتش أمة قوس دل كرلوش يولش آغوان تيحا إسلاما أمة تحدثين كردحون مثلا تم ميدان قوي حوزجا تم ميدان تيح إسلاما أمة كريست أمة تلت إحدثين دو إيكانوميك ميدان ويحوزجا إيكانوميك ميدان تيح إسلاما أمة شن ترونش دوق يقا يلحق تحدثين دو علما ميدان قوي حوزجا علما ميدان تيح إسلاما أمة كريست أمة تلقى بعشرش كحت إحدثين دو برت خلارية تسع خلاري حو حججة إسلاما أمتيحا تحبرت بولشة شبا حلق كروء خلدعون إسلاما أمة غلقشك حو حججة غلق آغوء إسلاما أمة تلخن كريحون بوصلش ناخا ووشش تسليل وشيلت يقمت كي حجاح عيدل بلغلوشا يقيرش ناخا تسليل وشيلت يقمت كي حجاح تلسو إسلاما أمتي حق من غير سشتوحا ناخن حيوخش دولشنگ تار ناخن قويتش دولشنگ حجاح تلسو إشكول شكاح أونيورستيت شكاحا ليلش دولشنگ حجاح بوسن سقيرش يولش متك شكاح بينا خير دات مهتش وين خلدول همدشا إشكول شكاح أونيورستيت شكاح دارجن مدو أجري تشوغ ناخا أمة كوغ وتدرن أمة قدرنا تقويل يخيتي يشيلتو أونيورستيت شكحة إشكول شكحة دقي بوغ مش مدو دارجن قرآن بق مدو قرآن شو خرط هم مدات قرآن وهر أمة أجري ديك أمة دو بوغ شخلج هر أمة يقير أمة دو نيسو يش أمة دو بوغ شخلج قرآن ويتوك يبر خيستينا دولشا ويحل تكوتت دوغش داتحا بحنا ويواشدو تو قرآن وبوخرجا ليل ومديزر ويتليل درن إلشان نيقنا صلى الله عليه وسلم داز مديزر تحوي تدازرن أما ويحل تلخن دلحق ويحل غيل دلحق قرآنا سنة ويغيح جين دو لحق دوقد المجرداتوي مخنيئة ستي سموي دقنش توح صوبك بيزوي إسلاما أمة كوغ هو الترية إسلاما أمة سمدالري ستي سمتك مبوي تلسو إسلاما أمة كوغ هو التردوئل إسلاما أمة يوغا أغلر دوئل تيشم مبوي هند ألشا وسيلح ولش الله بوخو إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد بقل لا تخي إلشوشنا مؤمننا خنا غد يشمدوتو دنيانا داخل ريحة تشهد تربلشو دينحة دنيانا داخل ريحة إخر تحقا وسيلة ولش الله شي إلشوشنا إيمان دلين بولشنا خنا شا غد يشوبوخ إشتا بيغمر الله صلى الله عليه وسلم إن الله زوالي الأرض مشارقها ومغاربها وإن ملك أمتي سيبلغ ما زوي لي منها وسيلة ولش الله هرلات قلدن جيترسون قلاتن ملغ بالينش ملغ بوزينش جيترسون بقول لأس أمة بتشحل الله سون جيتن دولش تولات نشتي دعقوشر دولش مدو
إسلاما أمة بتشحل قلتا ملخ بالين شكاء ملخ بوزين شكاء دقاش ديشتو وسيلح ولش الله هنش آغو يئز تقايش آغو وين يوزيت نرقا بقلش ولو الله هن إلشو صلى الله عليه وسلم إسلاما أمة كوغ هتر خلران تح ويتيشم خلبيز شبو تو بلخ يخا تيشن خلديش دوي ويتيشم ما أصحاب سنج أو خلبيز أستنا أحزاب غازوة أصحاب خلبلشو تيشم يخا ترخل بيشبو ويتيشم أحزاب غازوة حا إت إزر كريست تملو وشاقتا بوصل شناخن دو حالا تقوم بوئنير وين مخائر تزامن شوح إت إزر تملو إذا ترمر نتق تسخلا ترمر اسكر تسخلا إز بوصل شناخن تدي أن تكي بردق اسكر دولش بوصل شناخن تبيوسن دق بق بالا بولش إلشنو صلى الله عليه وسلم شن أصحاب شتيني تكريسناخن دوحل خرش دقش ولشا أصحاب شكا كاقتلوش دوحل بالبولش تحن تلقي خا يتوق كاقبا غاز تيخير تاقا الله أكبر المحتو يخير بيامر صلى الله عليه وسلم الله أكبر أعطيت مفاتيح الشام والله إني لأرى قصورها الحمراء الساعة الله أكبر الله شيم دوغنش دلقسون والله تشامير إتي غالنش قسحت قش موسو إيليرسو تلت يحيوخا بيامر صلى الله عليه وسلم تلت يخا إجاز تيخير تقع محتو يخيرتو الله أكبر أعطيت مفاتيح فارس والله إني لأرى قصر المدائن الأبيض الله أكبر بيرسوين مخدوغنش دلقسون دال والله مدائن يرك أيغال قش ميوسون تلت يحقوز لغا إجاز تيخيرتو تلقخ تقع محتو يخير بيامر صلى الله عليه وسلم الله أكبر أعطيت مفاتيح اليمن والله إني لأرى قصور صنعاء من مكاني الله أكبر الله يمن دوغنش إدلقسون والله صنعاء غالنش سولت شردع قش ميسون ويليح أصحاب شتو خلونح بالنح سنجت محجت ونحبلش إلشنو صلى الله عليه وسلم شيغا شام موخك سبا قرتاء بيرسوين موخك سبا قرتاء يمن موخك سبا قرتاء قابقش تير حل موخل خيردو الخيطون إلشنو صلى الله عليه وسلم تخلونح تبالنح شيغ تكيبر بق قابقش مؤمن ناخ إيلير وسيلح ولش الله قرآن شعوين مدتر ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما مؤمن ناخن سكريستن يقي إتوب نشجيتشا تار إيلي رحون هذا ما وعدنا الله ورسوله الله تن إلشنو ينيلش آغو يقهر وصدق الله ورسوله بقلينك الله تن إلشا وما زادهم إلا إيمانا وتسليما تشين تبوسين بولش بالنو إيمان يحقى متأخل ريح بينا إش صومة بيخير شين تكي پر خلو بال تبوسن خلشا مؤمن ناخن خيرا اللهن تولم جيرج بوي هند الشا بالج اغبلج سنجت مش خلونش سويولشا تولم ما جيرج بوغش بو أما منافق نخا إلشن صلى الله عليه وسلم باقن بولج تبوقش قائح تتيشير إشا شيكونش كعبسير شين تديح كن دولشو تكريستن دقيتش اسكرين ترونش كحوسن تكريستنو مدينة تح يقدوح كن دولشو شي ترونش كحوسنا دقتن دنيا حيسبا تقدوغنا ما خادير سار منافق ناخ إيلر وإذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا
أحدق دايت أحي محمد منافق ناخا شي دقنشتيح تسمقر يولش ناخا الجخينح ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا الله تن إلشنو ينيلش آغو إرن قمل مخل خارتس مخل منافق ناخا دق تن دنيا حيسب دينا مخادير سر الله دوزل لي سحو سيرش الله مسو همن تيح نتقوش خلرن ويل سير سر تيش ما بزر الله يخأ تن إلش نخأ تتيشرش أما مؤمن ناخن دوزر الله دوزل الله مسو همن تيح نتقوش خلرخ تيش ما بزر تيشن برش تنديلا مؤمن ناخا هر يقطون الله تن إلشنو ينيلش آغو الله تن إلشا بقلي نق إليرسار إيمان يحيى الله نأتن إلشنا متح خلا ريح بينا سبال نشاء خلون شاء سنجت مشاء يشصوت بخير مؤمن ناخن خيرا نجح بالج أغبل لحا طولما تسعن حاجين بوتش شاشلردش عشبوي تخنا إسلاما أمة حل تشدل غلدل إسلاما أمة تدي سندل بالنش تشغدل سنجت مش سودول سنجت مش سودولش بالنش تشغدلش ويما ألرا طولم تسعن حاجين بوتش ويلردش عشبوشن شيك وياتر إسلاما أمة يغا تولمي قوتر خلرانتيح يغا سيدل شر إسلاما أمة دعوتر خلرانتيح تعاشيك ويات أما خطر دو هر إسلاما أمة تولمي قاتوش سيل اللي قاتوش هر إسلاما أمة يغا كوغو هوتوش سمدقش أحلوتش دول داق ملدو وسيلح ولش الله حين تدوجين دولش ديقرخا حمل قوتش ديشو دول أدم شي ديقر قوتش تسديش عد أي شاء هر إسلاما أمة يوغا أكوغو هوتو تسعى متغ تسوال شاء تاريخ الله حوغر جوب ديو خردات أما الله حوغر أحدين شخأ أحسدين شخأ جواب ديو خردو وسيلة ولش الله بوخو كل نفس بما كسبت رهينة مس وساء شاين يلش عملها ديخكن خرمدو اشتقيت آية يحبوخ الله ولا تزر وازرة وزر أخرى تعني أدمو قيتشنقا دحور مدات تعني أدمي جرا قيتشو ديندولش قانيخا جواب ديوخر مدات برتخاتر مبات ناخ شاش دديز شدرق دحقا شاش دديز شدرقا تار تسديش دي تحقا حوغر برتخاتر بات أما أحدين شوخا تسديش دي تين شوخا خاتر بو حوغر برت إسلاما أمة كوغو هوتو إسلاما أمة طول ميقاتو أربول دقا نخغوين إسلاما أمة يوغا كوغو هوتو تعبول شارة ديمقراط نقليل وبيزول وقار تعقين يقليل وبيزول وقار مسار تأتوان ببيزول وقار تخن قدوني انت يحيولشو يقيتش باتش حلقشن متأخل عديزول هور الناء شي نقخل هور الناء شي حيجم خل إشتا إسلاما أمة كوغو هوتدرن إسلاما أمة سمدقرا نيقشتحا قيسالوش عشدوي تقا ويقوس دلش ويبرت تسخلش ويحيجمشا بسر خلشا هودا ديزوي ويددي زرقا الله إلشن صلى الله عليه وسلم بالقل دينوين عرباض بن سارية بوخشولشو رضي الله عنه ديتو الله إلشن صلى الله عليه وسلم تندينا حا چوغا چولاتمي قوز قرقا حيخا بيرتخون تخدقن الشا تسوحيخ مخكاد دلير تخبعرقيخا خديلير تاقا إلشني صلى الله عليه وسلم إليروخ يا رسول الله هي الله إلش كأنها موعظة مودع
عدك يوتش والشن حيخم سن برق أحبين بالحيخم فأوصنا وسيت ديحتوك تقى الله نلجنو إيلير أوصيكم بتقوى الله خيررتا وسيت دوأس شك والسمع والطاعة وإن تأمر عليكم عبد شون كورتي أهوتنا قلي ولحقا تون قلدو غرتا تون متأخلرتا وسيت دوأس وإنه من يعش منكم فسيرى اختلافا كثيرا شخ واخ ويلشون دقة قوس مش قردشون تغن ويدو الحلدق إز دقة قوس مش دوين قوش دقة برت تخيلرش دقة حيج مش تحن تدخكر برت تتر دوين قوش دقة هودا ديز وي تسوكي برا قوس مش برت تخيلر وين جيتش إلشنو بوخ صلى الله عليه وسلم فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين عضوا عليها بالنواجذ وإياكم ومحدثات الأمور فإن كل بدعة ضلالة تكي بر قوس مش برت تغلر شين جيتشا فعليكم بسنتي سنيقلي البيلش سويلت يحخير بولشو نيسوانت يحبولش خليف النقأ تير سنة ليلديلش عضوا عليها بالنواجذ سنة إنيق شيقيلش تيني سالاتلش سنيق يحلات إنيق ليلو أتخر داتشون خلبوا الخبوشون إز تندل عضوا عليها بالنواجذ شيقيلش تيني سالاتلش إنيق سنيق أخشوغ تسلولش وإياكم ومحدثات الأمور كيرل يقدول دولشو بالخيخ لرلولش فإن كل بدعة ضلالة دينيح كيرل يقمل بالبلخ إذا تلردشن إلجنو صلى الله عليه وسلم ويك دين فيسيت دو شين يقلي البيه شلت يحخلبول شو نيس خلبول نيس وانت يحخلبول شو خليفين يقلي البيه تونيق يخا شوغا تسلو الله إلجن صلى الله عليه وسلم نق بوزر حم تون خليفين نق بوزر حما إلشن داخر دوز ديزوين إلشن ديتر ديت ديزوي تخليفين ديترش ديت ديزوي إلشن صلى الله عليه وسلم ديتر دقلش دوتو شوددو ملخ خينح علمنخ إلشن داخري حوزتش تو داخري حشينا كيرل بيد كربوتارن كيرل مسل كيرل حيخم كربوتارن شيل حلخة إزرشكح علمنخ إلشن صلى الله عليه وسلم داخري حوساء وسنتار دقة بيدنش تو داخري رسعية دول شيحة هور وزا علمنخ تو داخري ملحوس إلشن صلى الله عليه وسلم ديترن تار ويل مليو كيرل بيد كربوتارن إلشن ديتر صلى الله عليه وسلم ويملخش آغور ديت شاء إلشن داخرن آغون يخ ويملخ آغو ييت شاء تعبيد بوتش دستور داتوي أما ويبول وشبولش نيق عال شو ويبول وشبولشو قبلخ عال شو هيو ألشا إلشن داخر يحا إسلاما أمة سيلالي تولمي قاچ وشدولو بحنش لخر إسلاما أمة كوغ هوت وشبول نقا إلشن داخر يح لخر إز يوي عال شو خديت سر يخا وين بيد ألسم بالي ترحم إلشن داخرن تقير وي ألسم خلي ترحمه تعيق بقو بلغل يوقريوي يقراويلا بلغل يوقريوي نجح سنة إلشن ديتر وي دوتش خينا حا وي ميل دوتش درجة تو يقبقونن كالدالو وي حوسح وي ميل دوتش دولشن تيحا يقبقو ليلو وي حوسح شيكو يوتش بيدا ألسم خربوين إلشن داخر يخقيتر غولي خردوي
بقوة ملخرشيو بقوة إلشان داخران تحوي موخ ليل وريو ويدوش دول ديت سر تو بقونن بوخا ويموخ دال وردو إشادر رجيئة تحت إيوخشلش مجلس يحور دوينا سبحانك اللهم وبحمدك لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك.